أخفي الهوى ومدامعي تبديه، وأميته وصبابتي تحييه. ومعذبي حلو الشمائل أهيف، قد جمعت كل المحاسن فيه. فكأنه بالحسن صورة يوسف، وكأنني بالحزن مثل أبيه. يا محرقا بالنار وجه محبه، مهلا فإن مدامعي تطفيه. أحرق بها جسدي وكل جوارحي، واحرص على قلبي فإنك فيه. إن أنكر العشاق فيك صبابتي، فأنا الهوى وابن الهوى وأبيه.